السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة من كورس القواعد من سلسلة تعلم قواعد اللغة الوردية على قناة أدرينالين. إن شاء الله الحلقة دي هنتكلم عن أول زمن معانا وأهم زمن وأكثر زمن استعمالا في اللغة الوردية اللي هو زمن الحال المطلق. هو ممكن يبقى اسمه الحال المطلق، ممكن يبقى اسمه المضارع البسيط، وممكن يبقى اسمه الحاضر البسيط، وممكن حد يقول لك كمان بالإنجليزي إن هو اسمه السمبل بريزنت. تمام. الزمن ده ليه كل الأسماء دي، تمام، باختلاف كتب القواعد طبعا، بس كتب القواعد اللغة الأردية بتقول عليه إن هو زمن الحال المطلق، فده الاسم اللي احنا هنستخدمه في الشرح ده إن شاء الله. تمام. يبقى زمن الحال المطلق ده اللي هو زمن simple present في الإنجليش. لو مستواك في الإنجليزي كويس يعني هتفهم إن الحال المطلق هو نفس الزمن ده اللي هو الحاضر البسيط أو المضارع البسيط. الزمن ده تعرفه ايه؟ هو زمن حاضر لكن احداثه لا تحصل الان. هو الزمن بيحصل في الحاضر، تمام، بس احداثه مش دلوقتي. يعني ايه الكلام ده؟ يعني لما اقول لك مثلا نحن نلعب الكرة، لو انا واقف ولابس لبس الكورة وماسك الكورة في ايدي وواقف معايا الناس اللي بتلعب معايا، فالزمن ده مش هو الزمن اللي احنا بنتكلم عنه. الزمن اللي احنا بنتكلم عنه اللي هو انا بقول لك ان انا بلعب كوره، ان انا عدت ان انا بلعب كوره، ان انا لعبت كوره امبارح وممكن العب النهارده وممكن العب بكره، هو ده الزمن اللي احنا هنتكلم عنه النهارده. لكن لو انا بلعب حالا دلوقتي، لا، مش هو ده الزمن اللي احنا هنستخدمه، مش هو زمن النهارده اللي احنا هنتكلم عنه. تمام. هو عشان انا اقدر اتعرف على اي زمن اصلا لازم اعرف عن الزمن ده 5 حاجات: تعريفه، وبيستخدم في ايه، بيعبر عن ايه، يعني استخدمه امتى، اقوله ازاي، تكوينه، اكون الجملة بالزمن ده ازاي، السؤال اسأل عنه ازاي، وانفيه ازاي. تمام. يبقى التعريف والاستخدام والتكوين والسؤال والنفي ده لازم نعرفهم في اي زمن علشان نقدر نقول ان احنا عرفنا الزمن ده. تمام كده. نمسك اول حاجة بقى الاستخدام. الاستخدام ده، باستخدام الزمن ده نقول ان هو بيعبر عن عادة او حقيقة. يعني لما اقول لك انا بلعب كورة، خلاص انا العادي بتاعي ان انا بلعب كورة. لما اقول لك مثلا تطفئ النار بالمياه، دي حقيقة، المية بتطفي النار. لما اقول لك مثلا تتجمد المياه عند درجة حرارة 100 تحت الصفر، المية بتتجمد لما درجة الحرارة بتبقى 100 تحت الصفر، فدي حقيقة لما درجة الحرارة بتبقى 100 تحت الصفر المية كلها بتتجمد. تمام. فاحنا بنستخدم الزمن ده في حالات منها العادة اليومية، الحقيقة اللي ما ينفعش حد يقول ان هي لا مش كده، ما ينفعش حد يقول ان المية ما بتطفيش النار، ما ينفعش حد يقول ان المية ما بتتجمدش عند درجة حرارة 100 مثلا. تمام. ده بالنسبة لاستخدام الزمن ده. تكوينه بقى، اكونه ازاي؟ احنا قلنا قبل كده ان اي مصدر سواء كان بسيط يعني مكون من كلمة واحدة او مركب يعني مكون من كلمتين، وقلنا الكلام ده الحلقة اللي فاتت، ان اي مصدر بينتهي بنا المصدرية. اي زمن هنلاقي اخر حرفين فيه نون الف، نون الف على طول. النا دي اسمها نا المصدرية. طيب بنعمل بها ايه لما نعوز نصرف اي زمن في اللغه الأردية؟ بص، هو اي زمن في اللغه الأردية له اضافات معينه هنعرفها في وقتها. تمام. بنعرف الاضافه بتاعت كل زمن دي، وبنجيب المصدر ده نشيل منه نا المصدريه اللي احنا قلنا عنها دي، ونحط الاضافه بتاعتنا دي. بس كده يبقى احنا صرفنا الزمن. يعني اي زمن له اضافات، اي مصدر بينتهي بناء المصدريه. الخطوات: هنشيلنا المصدرية من المصدر ده ونحط الإضافة اللي احنا عايزين نصرف فيها المصدر في الزمن ده. كده نكون خلاص أضفنا كل الإضافات وصرفنا في كل الأزمنة اللي احنا عايزينها. إضافة الزمن اللي معانا ده اللي هو زمن الحال المطلق إضافته طاهي. بس كده، بس كده، يعني هشيلنا المصدرية واحط طاهي، ايوه بس كده. هنحطها مصرفة. احنا قلنا طبعا ان الالف هو علامة المفرد المذكر، والياء المجهولة اللي هو الشكل ده هي علامة جمع المذكر، والياء المعروفة اللي هي بتاعت العربي العادية بتاعتنا دي هي علامة المفرد والجمع المؤنث الاتنين. تمام. قلنا الكلام ده اصلا في التذكير والتانيث قبل كده. تمام.
احنا قلنا ان ط ه دي هتبقى مصرفة، هنصرفها طبقا لايه؟ هنصرفها طبقا للفعل اللي هو عندنا الضمائر في اللغة الأرضية، هنصرف الط ه دي يا إما طبقا للفعل يا إما طبقا للضمير، تمام؟ ضمير الفعلية طبعا. طب وبالنسبة لهي ديت هتتصرف ازاي؟ هتتصرف عادي زي ما احنا عارفين ان ما بتاخد هو، وهم بتاخد هي، وتو بتاخد هي المفرد العادية، توم بتاخد هو، بتاخد هي، وفو المفرد بتاخد هي، وفو الجمع بتاخد هي الجمع، تمام؟ اللي هي الاضافات الروابط ما فيهاش منها مشكله، احنا خلاص عارفين الروابط من قبل كده، وعارفين الضمائر كل ضمير بياخد رابطه معينه ما ينفعش تتغير. احنا شغلنا كله هيبقى بقى بس على تا بس. تا دي لما تكون ت الف، الالف ده طبعا هيبقى علامه المفرد المذكر، ت هتبقى علامه الجمع المذكر، تي وتي الاتنين هيبقى علامة المفرد المؤنث وجمع المؤنث، واللي هيفرق بينهم طبعا هي الرابطة، هعرف منها ان كانت دي مفرد مؤنث ولا جمع مؤنث. الرابطة دي طبعا احنا عارفين برضو ان هي بتدل على المفرد والجمع بس، ملهاش علاقة بالتذكير ولا بالتأنيث، تمام؟ نخش على اول زمن معانا، احنا خلاص كده عرفنا، يعني احنا عرفنا كده، احنا تقريبا خلصنا، احنا كده خلصنا، مش عارف في حاجة اصلا، عرفنا ان الاستخدام بنستخدمه في العادة اليومية او في الحقيقة، تمام؟ بتكوينه بنحذف نال المصدريه من المصدر ونحطها هي مصرفه، بس هو ده الزمن اللي معانا النهارده. طيب نطبق الكلام اللي احنا قلناه ده النهارده على الفعل ده، فعل جانا. جانا معناها ان يذهب او الذهاب، تمام؟ انا عايز اقول انا اذهب، نحن نذهب، هو يذهب، انت تذهب. عايز احط الفعل ده مصرف مع الضمائر اللي انا عارفها، الضمائر بتاعتنا. ما احنا قلنا ان ما يعني انا، الرابطة بتاعتها على طول هو، من غير ما افكر، ما هو على طول مهما كانت الجملة طويلة هتبقى اول حاجة فيها ما واخر حاجة فيها هو، يعني الجملة اللي معانا 3 كلمات بس، اللي هو ما جاءت اهو، اللي هو الضمير والرابطة والفعل في النص. مهما كان اللي في النص ده كتير، يعني ممكن اصلا انا احط اضافات كتير بين الضمير وبين الفعل ده، مهما كانت الاضافات دي كتيره في الجمله والجمله طويله، اعرف ان في الاول لازم ما وفي الاخر هو، ما ينفعش تنحط رابطه تانية غير الرابطه بتاعت الضمير اللي معانا، تمام؟ يبقى احنا قلنا ان هي دي اتصرفت مع ما هتبقى هو، تمام؟ هي اللي هو احنا قلنا تا هي مصرفه، هي دي بتتصرف طبقا للضمير، الضمير اللي معايا ما، يبقى احط هو على طول، تمام؟ احنا قلنا الشغل هيبقى على تا، لو مفرد مذكر هيبقى تا بالالف، لو مفرد مؤنث هيبقى تي على طول بالياء، مفرد مؤنث او جمع مؤنث على طول الياء المجهوله بتاعتنا دي، جاتي على طول. اما لو مفرد مذكر الالف على طول جاتا. طب لو جمع مذكر تبقى جاتي الياء المجهوله، تمام؟ ما جاتا هو المي الضمير العادي، هو الرابطه بتاعتي، جاتا جانا هنا هنا المصدر بتاعنا، تمام؟ احنا قلنا اول خطوة ايه؟ بنحذف نا المصدرية، احنا قلنا ان اي مصدر بيكون اخره نا دي، صح كده؟ بنحذفها من المصدر، هيتبقى ايه بعد ما نشيل هيتبقى جا، جيم والف. هي دي المادة الاصلية، اسمها عندنا المادة الاصلية. اي مصدر بيكون من مادة اصلية ونا المصدرية. احنا قلنا ان نا المصدرية دي عشان نصرف اي زمن، اول حاجة بنعملها في التصريف ده ان احنا بنشيل نا المصدرية، شلناها بيتبقى جا يعني المادة الاصلية. بنشيل المادة الأصلية دي ونحطها في مع كل الضمائر، يعني هتلاقي جا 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 في كل الضمائر جا، حتى مع المؤنث هتلاقي برضو مع الضمائر كلها جا. طيب احنا قلنا الشغل عليه بقى، الشغل على الاضافات اللي احنا هنحطها بقى مصرفه، التصريف هيكون على الاضافه اللي احنا هنحطها. احنا قلنا ان اضافه الحال المطلق، الزمن اللي احنا بنتكلم عنه النهارده ده، هو تا، صح كده؟ تا دي بقى هي اللي هنصرفها لما اكون واحد ولد اللي بيتكلم هيقول انا اذهب، يبقى ما انا هو الرابطه بتاعته، واذهب اللي هي جاتا. طيب ليه قلت مش قلت جاتي ولا جاتي؟ عشان اللي بيتكلم ولد، تمام؟ يعني مفرد مذكر يعني الالف على طول، جاتا على طول. طيب لو بقول نحن نذهب، نحن نذهب معنى كده ان دي جمع، صح؟ بس اللي بيتكلم بقى مجموعة ولاد ولا مجموعة بنات؟ لو مجموعة ولاد يبقى جمع مذكر، يبقى الياء المجهول على طول جاتي. طب لو مجموعة بنات هتبقى جاتي الياء المعروفة بتاعتنا بتاعت العربي، تمام؟ كذلك الأمر في كل الضمائر بقى، تو لو ولد اللي لو أنت، يعني لو أنا بكلم ولد دي مخاطب، لو أنا بكلم ولد هقول له
تو جاتا هي، انت تذهب. طب لو بكلم بنت هقول تو جاتي هي بالياء المعروفة. انتم. لو بكلم مجموعة ولاد هقول جاتي بالياء المجهولة. لو بكلم مجموعة بنات هقول جاتي بالياء المعروفة. احنا قلنا ان الياء المجهولة علامة الجمع المذكر، والياء المعروفة علامة الجمع المؤنث. يعني اختصار الكلام ده كله، انا لو بكلم بنات، لو بكلم بنت او بكلم بنات، سواء كان مفرد او جمع، يعني هستخدم الياء المعروفة دي. تمام. حتى انت تلاحظ هتلاقي مع مي المفرد، وهم الجمع، تو المفرد، توم الجمع، اب الجمع، فو المفرد، فو الجمع. هتلاقينا بنتكلم بنقول عنها كلها جاتي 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 على طول. مي جاتي هو، هم جاتي هي، تو جاتي هو، تو جاتي هي، توم جاتي هو، اب جاتي هي، فو جاتي هي، فو جاتي هي. تمام. الفعل واحد ما بيتغيرش بين المفرد المؤنث والجمع المؤنث. وطبعا الضمائر ما بتتغيرش طبقا للتذكير ولا تأنيث. تمام. وطبعا الروابط بتاعتها بتبقى تابعة عليها، ما بتتغيرش. تمام. لكن الشغل بقى والتفكير شوية هيكون في الناحية المذكر دي. المذكر يا إما الألف لو مفرد، أو الياء المجهولة لو جمع. تمام. وطبعا برضو زي ما قلنا إن الروابط ما بتتغيرش من حيث تذكير ولا تأنيث، والروابط بتاعتها زي ما هي ما بتتغيرش عشان بتبقى تابعة للضمير، ملهاش دعوة التذكير ولا التأنيث، ولا لها دعوة بالفعل. تمام كده. بعد كده انصرف كمان فعل معانا اللي هو كان. كان معناها أن يأكل. كان معناها أن يأكل. الضمائر زي ما هي بتتغيرش، مي هم تو توم فو فو، والروابط بتاعتها ما بتتغيرش، كل ضمير له الرابطة بتاعته. تمام. نفس النظام بالظبط. كهانا اخرها نا المصدرية، هنحذف نا المصدرية، هيتبقى المادة الأصلية اللي معانا. تمام. اللي هو الكها والالف. الكاف والهاء دول حرف واحد، حرف مركب، والالف اللي معانا. تمام. يبقى هننزل المادة الأصلية دي زي ما هي، اللي كلها بالأسمر دي. تمام. والإضافات بقى هنحط الإضافة مكان نا المصدرية. برضو مع المفرد المذكر هياخد تا بالألف، والجمع المذكر هياخد ت بالياء المجهولة. تمام. وكذلك باقي الضمائر طبقا للإفراد والجمع والتذكير والتأنيث، هي هنحط اللاحقة بتاعتنا أو الإضافة بتاعتنا. في الناحية التانية برضو المؤنث معانا، سواء كان مفرد مؤنث أو جمع مؤنث، هياخد الياء المعروفة العادية. هيبقى ميك هاتي هو، هم هاتي هين. ده لو بنات اللي بيتكلموا أو سيدات يعني. ناحية المذكر دي لو لو مفرد أو جمع اللي بيتكلم، يعني لو ميل مفرد أو هم الجمع، لو أنا أو نحن، هتبقى طبقا ليها طبعا الألف على إلا المفرد المذكر، والياء المجهولة للجمع المذكر. تمام كده. كده احنا كده انتهينا من درس الحال المطلق كله النهارده. الحال المطلق احنا قلنا ان الحال المطلق ده هو زمن حاضر، تمام، ولكن احداثه لا تحصل الان. يعني انا ما بقولش على حاجه انا بعملها دلوقتي. يعني لو انا باكل دلوقتي وانا بتكلم، ما ينفعش استخدم ما ينفعش استخدم الفعل ده. ده له زمن تاني هنتكلم عنه، وغالبا هتبقى الحلقه الجايه ان شاء الله. لكن انا في الزمن ده بعبر عن عادة، او بعبر عن حقيقة. تمام. بستخدمه ازاي في العادة والحقيقة؟ في التكوين بكونه ازاي؟ بكونه بحذف نا المصدرية وإضافة تا ه مصرفة. بتبقى مصرفة طبعا طبقا للفاعل. تمام. بصرف الفعل ده طبقا للفاعل. الفاعل ده مفرد مذكر، خلاص هتبقى هي مصرفة طبقا للمفرد المذكر. الفاعل اللي معايا او الضمير ده مفرد مؤنث، هيبقى الفعل مفرد مؤنث. لو الفاعل ده جمع مذكر، هيبقى الفعل ده جمع مذكر، هصرفه طبقا لجمع المذكر يعني. طب لو الفاعل او الضمير اللي انا بتكلم عنه ده، او هو اللي بيتكلم، هيبقى جمع مؤنث، فهصرف الفعل طبعا طبقا لجمع المؤنث عشان بيصرف طبقا للضمير. تمام. قلنا ان الالف علامة المفرد المذكر، والياء علامة الياء المجهولة علامة جمع المذكر، الياء المعروفة علامة جمع المؤنث، والمفرد المؤنث. تمام كده. طبقا للكلام ده فهتبقى للمفرد المذكر هنقول تا هي، وللمفرد المؤنث هنقول تي هي. تمام. زي ما قلت هنا ميك هاتا هو،
وميكاتيهون استخدمت الألف هنا للمفرد المذكر، واستخدمت الياء هنا للمفرد المؤنث. ميكاتي، هم खाते हैं. هم खाते हैं يعني نحن نأكل. ده لو شباب أو لو رجالة اللي بتتكلم، لو سيدات أو بنات اللي بتتكلم هيقولوا هم खाती हैं بالياء المعروفة. تمام. وصرفنا الفعلين جانا أن يذهب بحذفنا المصدرية وإضافة الإضافات بتاعتنا العادية اللي هي تا هي مع المفرد، وتا هي مع الجمع. طبعا هو مي بتاخد هو. وصرفنا برضو فعل كان، حذفنا لنا المصدرية وحطينا الإضافات بتاعتنا العادية اللي هي تا للمفرد، وتي تا للمفرد المذكر، وتي للمفرد المؤنث، تي للجمع المذكر، وتي برضو للجمع المؤنث. بكده نكون انتهينا من درس الحال المطلق. ونكون برضو انتهينا من أول زمن من أزمنة اللغة الأردية إن شاء الله. أشوفكم الحلقة الجاية في حلقة جديدة وزمن جديد من أزمنة اللغة الأردية.